صديقي، في سياق هذه المناورات، راه على بالك المناورات ديال الاسد الافريقي التي يتشدق بها المخزن كل سنه. بغيت غير نوضح هذه المسالة ديال المناورات. راه في المغرب المناورات ديال الجيش راه شبه منعدمه. هذه المناورات الكبرى، على غرار المناورات اللي كيقوم بها الجيش الجزائري، مناورات ضخمة بالرصاص الحي الى اخره، منعدمة او شبه منعدمه. والمناورات اللي كيقوموا بها دائما كتكون يا اما ما كيكون كاع استعمال، كيكون يا اما هذاك الرصاص ديال ال cartouche à blanc، يعني الرصاص غير الحي، ولا ما كيكون كاع الرصاص. وهذه المسالة هذه جات في سياق هذا، يعني من تبعات هذاك المحاولات ديال الانقلاب ديال 71 و 72 وفقدان الثقة ما بين القصر والجيش. ولا من بعد هذه محاولة الانقلاب ولا استعمال الرصاص، يعني الرصاص ملي كيكون شي تمرين ديال الربايه ولا هذه، الرصاص محسوب وتحت المراقبة الصارمة ديال الدرك. المناورات هي عادة مناورات صغيره، ماشي ما تكونش مناورات ضخمه، ما كيكونش الرصاص، كيكون هاد ال munitions à blanc. وخوفا من يعني من شي محاولة انقلاب ولا من.